انتوا شايفينه والروح الحلوه اللي فيه، لكن هو شقي شويه، عنده بعض الشقاوه كده. ويمكن خليني اقول لك ان في لعيبه اشتكت لي منك وقالت لي انت بتهزر معاهم كتير. افتكر منهم اكرم توفيق، انت وسعد سمير مش سايبين اكرم في حاله. ايه انت وسعد واكرم؟ I know everything what you did for Akram. انت علقتني حاجات زي ايه؟ لا تعرف عني إيه؟ لا لا لا، حاجات يعني بعض المقالب الصغيره كده بتساعد سعد فيها. Yes, you know, in the dressing room we used to في اوضه اللبس دايما بنقضي وقت كتير مع بعض وبنقضي وقت ظريف مع بعض. Akram, we have a good relationship also. انا علاقتي كويسه باكرم، اكرم توفيق. Sometimes send me message and I'll reply in Arabic because ساعات بعت لي رسالة مثلا على الموبايل انا برد عليه بالعربي. I don't know what to say with Saad, you know, it's so. لكن سعد مش عارف اقول عليه ايه بالظبط. I'm so surprised that انا متفاجئ بصراحة. He's the type that joke, but in the pitch, in the field, he's no, he don't joke. يعني ان هو بيضحك وبيهزر ودمه خفيف جدا بره الملعب، لكن جوه الملعب جد جدا. طب اقول له، طب يعني انت في جوه الملعب حاجه وبره الملعب حاجه تانية. ساعات بعد ما اخلص تمرين وانا باخد الدوش بتاعي ممكن الاقيه خباها مني، يكون في الملعب جد، يطلع في اوضه اللبس الاقيه الفانيله بتاعتي مش موجوده، عايز البس اكتشف ان سعد خباها مني. اقول ده الشخص اللي كان جد في الملعب بيهزر دلوقتي. لغايه دلوقتي سعد بيتكلم معايا في الحياه الطبيعيه ما باخدهاش جد، لازم افكر كويس جدا. ننزل الملعب يقول لي احنا لازم بخلاف اللي ينزل الملعب يقول لي احنا لازم النهارده لازم نحارب ولازم نقاتل عشان نكسب. بخلاف الجمله بيقولها لي دي في الملعب، اي حاجه بيقولها لي بره الملعب ما اقدرش اخدها ماخذ الجد. دايما بيهزر وبيحب يضحك وبقول لك دايما سيب نفسك يا مان براويزه. سمعك اغنيه كده اسمها براويزه وبتغني براويزه، تسمع الاغاني الشعبيه شويه المصريه؟ Akram played the music for me and there is this music too. أكرم بيسمعني الأغاني دي وبيسمعني الموسيقى دي وبحب أسمعها في وداني طول الوقت. مهرجانات. أغاني المهرجانات. براويزة too. براويزة. أغنية براويزة. سيب نفسك خالص. حافظ؟ تقدر تقول الأغنية؟ No, I know the lyrics like براويزة يا براويزة براويزة يا. So it's a good song too and I listen to couple. أغنية حلوة بحب أسمعها. وفي أغاني تانية بسمعها. إيه الأغاني التانية اللي بتحب تسمعها أو أغنية تكون بتسمعها وتعرف تقول منها حتة صغيرة؟ There is this song Elisa, yes, but maybe I like to listen to the lyrics then I sing with her. Maybe I don't know what she's saying but it's ممكن بعرف لحنها وبعرف كلماتها بس ما اعرفش اسم الاغنيه ايه. اليسا، انت بتحب تسمع اليسا كتير؟ Yes, yes. And this one I try to remember and on my day la something like that. Yes, so it's a very nice feeling to not only the pitch, outside the pitch. Everyone likes to make me understand about the Egyptian. بره خارج الملعب معظم الناس بيحبوا يخلوني اخش جوه الثقافه المصريه والاغاني المصريه الشعبيه وبحب اسمعها معاهم. في نيجيريا بتسمع اغاني معينه؟ عندنا طبعا موسيقى كويسه في نيجيريا. اسمع حاجه بقى بالنيجيري. Music in Nigeria? I don't know how to sing that much Nigerian music. ما بعرفش اغاني نيجيريا كتير بس حته صغيره. حته صغيره. Just a small song. I think but I don't have a good voice. صوتي وحش. I don't have a good voice. I cannot remember. مش فاكر حقيقي. لو انت رايح بقى عايز يعني عندك خروجه مع اسرتك في مصر تروح بيهم فين؟ المكان اللي بتحبه وانت بقى مع اسرتك رايح فين؟ لما يكون ابني معايا بحب يروح اماكن العاب اطفال، يروح في اي اماكن فيها العاب الاطفال يلعب. وباخد اسرتي دايما
المطعم بناكل نروح اماكن كده اماكن اجتماعيه بنحب نخرج فيها مع بعض لان لما بيجوا طبعا بيحبوا يخرجوا بره لكن طول ما انا قاعد لوحدي مفيش حد معايا بحب افضل اقعد في البيت لوحدي لكن بفضل لما يكونوا هم معايا اخرجهم لانهم بيحبوا يخرجوا اكتر اكله بتحبها في مصر بس فود بس ايجيبشن فود الاكله المصريه اللي بحبها كشري اول واحد عزمك واكلك كشري علمك تاكل كشري مين كنا في معسكر Yes, definitely it's sad, you know. We were taking food and I want to take rice and he said no. كنا في معسكر كان محطوط من ضمن الاكلات الكشري قال لك جرب سعد قال لي لا ما تاكلش رز جرب الاكله دي بقول له مش عارف تاكله ايه يا سعد قال له حاول بس جربه وكلت كشري ورحت راجع تاني ميت الطبق تاني ورجعت تاني عجبني قال لي هترجع تاني When we are in the camp and I see kosher. وفي المعسكر لما بلاقي كشري بروح له على طول. أدمنت الكشري. بتحب الكشري خلاص أدمنته. طيب لو قلت لك تقول كلمة باللغة العربية لجماهير الأهلي.